السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في قناة Market Plus طنجة العقاريه. ان شاء الله خوتي العزاز، الناس اللي كتقلب على شي دار رخيصة تكون محفظة ورخيصه، بزاف الناس كيعيطوا خصهم شي دار تكون رخيصة ما تفوتش 150 مليون وتكون محفظه. هاد الدار اخوتي في ادارة الحومه السوسي في التجزئه، في الادارة ديال الحومه السوسي، محفظه، مساحة فيها 75 متر في الارض، اما في الطبقة الاولى عاطيه 80 متر، فيها الكراج كبير وسكنه سفليه وطبقه، فيها سكنه سفليه زائد كراج كبير وطبقه. الطبقة اللي كاينه. طريق التجزئه، طريق العشرة مزفته في التجزئه في ادارة الحومه السوسي، الادارة ديال الحومه السوسي. الطبقة اللي بالضبط. كاينه. تيجي البلاكه العوامه اخوتي، طلع مزيون. دار هي محافظه، الثمن ديالها 140، هذه 140. دار محافظة 140 راه ما عاد تجبرهاش. دابا الديور دابا خصك، اذا خصك شي حاجة محافظه، ضرب على 180، 180 مليون وطلع بحال هكا 250، 300، 350. دابا الديور دابا محافظين كيكونوا غاليين بزاف. هذه دار في ادارة الحومه السوسي، ساعتك اللي بغاها راه النمرة 105 كنحطها لكم، اللي بغى يشوفها من داخل راه مصلوحه مفينيه، راه كاين واحد la vidéo ديالها مصوره من داخل، واللي بغاها مرحبا، 105 نخليها لكم. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامه.